كلمة للسيد جمال بلول. تفضل. مسا سلواي مسا ثنغلاف مسا نغلاف امدوكاليو ثمدوكاليو ثواشولت انتغمسا الزول في اللون ذي الوجبه سير مذيلي ذي قولاو نذي يفتي غسكل الوعد لا يثقس ما يلو ثاديق مساقي تساور توقي فكان ذي فريوس العلامي وكنا ذي فلالي سيفريت اللي إلاقو جاجيح نتمس هذيك نفو الجزائري وكنا دي مكتي ان داي الدار اصلي ناس. في البدايه وندد بالقمع الذي تعرض له طلبة جامعة أكرم واحد الحاج بولاية البويرة. جو دينونس لا ريبريسيون des étudiants de l'université أكرم واحد الحاج de la ولاية دو بويرة اللي خرجوا متمسكين بهويتهم باش يأكدوا تمسكهم بهويتهم بثقافتهم بلغتهم الأمازيغية. ومتى حدث القمع؟ بتاريخ 11 ديسمبر 2017 تاريخ الاحتفال بأحداث 11 ديسمبر 1961. تزورا فغير دفقناغي مدوكاليو النواب او ذو ذو الجزائري غفتالوف نتمازيغ او لابوزيسيون كفار لي اف اف اس غفاين يشدن غارثالوف تاف تمسات تاكين تمازيغ اكفار لي اف اف اس ذاك فاري النوغان غاف تمازيغ دي 63 قسمي دي توخلق ارسا ننو غاف تمازيغ اما كاين تنا غاف توكدوث اما كاين تنا غاف تللي اما كاين تنا غاف في زرفان قمدان اما النوغنا غاف تمازيغ والزميرات نفرق غافو منونا غاف توكدوث غاف في زرفان قمدان غاف تللي غاف البلوراليزم غاف التعدديه اكفار لي اف اف اس وريقبل راه وريقبل راه اكنا دعدي ثالوث نتمازيغ ثار الفوت لا الفوت لا لي ريفيروندوم ونزمير راه نفوتي غاف الكويتنا ونزمير راه نفوتي غاف لاصلنا ونزمير راه نفوتي غاف جديتنا ونزمير راه نفوتي غاف اللغه ونزمير راه نفوتي غاف ليكزيستونسنا نلا ذي نصليين دي ثمورتا تمازيغ ذا خميس ذا مكانيس تنصلي ثينس. دونك نو افون ريفوزي رفضنا اي تصويت ومن غير المقبول ومن غير المعقول ان تعرض اي مساله متعلقه بالامازيغيه لاي تصويت او اي استفتاء. واؤكد اننا عده مرات في 2002 عندما تم عرض تعديل الدستور لادراج الامازيغيه كلغه وطنيه في المجموعة البرلمانية لحزب جبهة القوى الاشتراكية رفضت المشاركة في التصويت لأننا الأمازيغية هي لغة وطنية دون أن نصوت عليها فهي ثابت من ثوابت حقيقة من الحقائق لا يمكن لأحد تجاهلها. نفس الشيء في 2016 عندما تم تعديل الدستور لترسيمها لم نشارك كذلك لأننا لا نقبل أن نشارك في التصويت هل الأمازيغية لغة وطنية أو لا، فهي لغة وطنية ورسمية في الجزائر وفي كل البلدان المغاربية. دونك تمازيغ إن كونيش لي اف اف اس ذكول تفرقنا اي لوبينيون بيبليك ناسيونال لكل الجزائريات والجزائريين. الأمازيغية توحد ولا تفرق. الأمازيغية هي إسمنت الوحدة الوطنية. سي لو سيمون دو لونيتي ناسيونال، سي لو سيمون دو لا كونستركسيون مغربين، هي إسمنت بناء الوحدة المغاربية. واليوم الشيء اللي نشوفوه في منطقة القبائل، فمنطقة القبائل هي تعتبر القلب النابض للنضال الديمقراطي والنضال من أجل القضايا العادلة في الجزائر. تمورت القبائل ذولوا من غف ثوكدوث ذي زرفان تللي ذي تمورت الجزائر والذين ونحن نعتز في حزب جبهة القوى الاشتراكية باعتبارنا القوة السياسية الأولى في هذه المنطقة. On est fiers d'être la première force politique dans ce bastion des luttes démocratiques en Algérie. والذين يريدون استعمال منطقة القبائل لإشعال نار الفتنة ويريدون التموقع السياسي في المستقبل نقول لهم فأنتم مخطئون. الذين يريدون إشعال نار الفتنة في منطقة القبائل نقول لهم حذاري ثم حذاري. ها وإذا كيف غانا الشعب نتيمس دي تمورت القبائل أسنيني ها باسكو تمورت القبائل عزيزة مولاش تمازيغ مولاش توكدوت مولاش تيلي ولاش. بالنسبة للقانون بيسك ما عندناش الوقت سيدة الوزيرة المادة 2 من مشروع القانون تتناقض تتعارض مع المادة 18 من أحكام
الدستور. دونك وأن هذا القانون خالي من أي رؤية باش مستقبلية باش يخرج ولا يطور القطاع. هي مجموعة من مواد تحت عناوين كان ممكن إدراجها في مجموعة من التنظيمات في الوزارة بين هيئتين اللي هي شكرا سيد جمال.